Bonjour à tous. Aujourd'hui, nous allons parler de groupe vocalique. اليوم سوف نتحدث عن المقاطع الصوتية أو المجموعات الصوتية. هلا قبل كل شيء بفيديوهات النطق لا برونونسياسيو السابقة التي أخذناها حكينا عن نطق بعض الحروف بالكلمات، ولكن اليوم سوف نتحدث بشكل مفصل أكثر عن المقاطع الصوتية. Maintenant, les groupes vocaliques sont divisés en voyelles orales et voyelles nasales. c'est-à-dire المقاطع الصوتية تنقسم إلى مقطعين. أول شي مقاطع صوتية شفوية، وتاني شي مقاطع صوتية أنفية. ولكن اليوم سوف نتكلم عن المقاطع الصوتية الشفوية يلي هي لي فويل أورال، والتي تنقسم إلى 5 مقاطع صوتية، يعني 5 أصوات، واليوم بدنا ناخد مقطعين منهم، يعني صوتين منهم. لو بروميي سون، أول صوت من ال5 المقاطع الشفوية يلي هو صوت الA، يلي هو صوت الA، والتي تشكله ال5 المقاطع يلي أمامنا بالشاشة. ولكن أول 4 مقاطع يلي هم الأ والزد والأ والإغ والأ والتي والأ والإي يلي أمامنا بالشاشة أخذناهم بفيديو من الفيديوهات السابقة والذي يسمى كيفية نطق الحرف الأ، وأخذنا أمثلة عليهم أيضا. ولكن بالإضافة هنا للمقطع الصوتي الأخير يلي هو الآ والإي، والذي يشكل نفس المقطع الصوتي أيضا يلي هو الإي، بدنا ناخد أمثلة عليه عشان يتوضح عنا الفهم. أول مثال للمقطع الصوتي الآ والإي والذي يشكل صوت الإي، المثال الأول سومن. سومن، هنا الآ والإي اللي باللون الزهر شكل عندي صوت الإي. وتاني مثال لي. لي، وهنا أيضا شكل عندي صوت الإي. والمثال الأخير ميزو. ميزو، وهنا أيضا الآ والإي شكل عندي صوت الإي. وتاني مقطع صوتي شفوي يلي هو الأو، يلي هو الأو، والمقطعين يلي أمامنا بالشاشة هم يلي بشكلوا المقطع الصوتي الأو، يلي هم أول مقطع الآ والأو، وتاني مقطع يلي هو الأ والآ والأو. ويلا ناخد أمثلة عليهم. أول مثال جون. جون، هنا الآ والأو شكل عنده صوت الأو. وتاني مثال pauvre. pauvre، وهنا أيضا الآ والأو شكل عندي صوت الأو. وثالث مثال aujourd'hui. aujourd'hui، وهنا أيضا الآ والأو شكل عندي صوت الأو. ورابع مثال كادو. كادو، وهنا أيضا الأ والآ والأو شكل عندي صوت الأو. وخامس مثال بو. بو، وهنا أيضا المقطع الصوتي شكل عندي صوت الأو. وأخيرا شابو. شابو، وهنا أيضا المقطع الصوتي الأ والآ والأو شكل عندي صوت الأو. وإن شاء الله بالفيديوهات القادمة راح نكمل باقي المقاطع الصوتية الشفوية. ميرسي بوكو.